طبعا امه من حرص. بابا طلعت شوف شوف بابا بابا هو على اخذش المكافحه اليوم. اخذني المكافحة. اذا ما عشت عقيد حيدر بالمكافحه. خوش، عقيد حيدر. لواء عرفانه بالمكافحه. أقول له عقيد حيدر. اليوم اخذك. شوف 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 شوف. هذا الاهمال اللي يسوي سعدون. با. تقبلون انتم هيك خلي السيارة مفتحة وفلوسه بيها ومسدسه بيها؟ با. تقبلون؟ با. سهل. إيه، زين احنا مو بحال الفلوس. ما يخالف. بحال السيارة اللي يصعد بيها واحد وياخذها، عود احنا وين نلقاها؟ رايح يجيب حذيه ومخلي السيارة مفتحة. ما عنده حذيه عود، وثلاث غرف ترسل بس الحذيه. با اجت شوف ضمتني إيه، هاي. بجيبي. با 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 با. اي هله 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 اجت تنقز احا. اي ترقص. خلي السيارة مفتحة وفلوسه بيها وسبح بيها وخلي اكو تفترين على السيارة، ايش عندك لا تفترين؟ سديت هذا الباب، الباب الثاني سديته. انا ادري بيك قفلت السيارة، ادري بيك. اخذك اليوم للمكافحه يقتلونك قتله ما صار. والعباس يقتلونك. ليش يقتلونك؟ يقتلونك انت مو يقتلوني انا، يقتلونك يقولوا لك كانت اكو واحد يخلي فلوسه ومسدسه وغراضه بالسيارة ويخليها مفتحة ويمشي. نسيت. يعني انت ما تدري بروحك؟ لا مو نسيت، انا جاي اسوي لك قلب على مود ما تخلي السيارة مفتحة بعد. على مود مرتين ثلاثة ترد علي خام مفتوحة. خوش؟ السيارة ياخذونها، احنا عود وين نلقاها؟ هسه احنا الفلوس خل تولي طبها مرة. يعني انت ما تدري بروحك؟ يعني قل لي شيل ببالك شغلك هذا اللي مشغلك؟ يعني ما عندك شوية قلب على السيارة والفلوس؟ يعني قلبك وين يسولف؟ قل لي قلبك وين يسولف بس قل لي شنو؟ سولف هيك. سولف بي انا ايش بيه؟